بإيديا صفحتكم، خلاص مش همشي سكتكم. مفيش غير ايدي هتطبطب وتمسح دمعي من اللي جونا. بيسألونا احنا مالنا وفينا ايه، يعني مش عارفين فراقكم لو يتوب يجرالنا ايه. ليوميها غبتوا عنا، كنا فيكوا عملنا ايه. قلتوا فينا كلام وجعنا، كنتوا شفتوا منا ايه. والغريبة بتسألونا احنا مالنا وفينا ايه. ليه ياما قربونا من قلوبهم بعدوا ليه، واما علقتونا بيكم ونسيتونا خدتوا ايه.